بعد هذه الوصفة مستحيل تزيدوا تشروا الاسكيمو من برا. اسكيمو صنع منزلي محشي من داخل كيما اللي راه يتباع برا. طريقه سهلة سريعة، ينقام لكم رخيص ويخرج لكم كمية كبيره. لازم تجربوا هذه الوصفة وتسجلوها عندكم. واليوم راح نعطيكم وصفه بلا كريمة الشونتي، راح نستعملوا فيها الكريمة السائله، هكذا راح يجيكم بنين كيما تاع برا. نحطوا 350 تاع كريمة سائله، نطلعوها مليح، بعد راح نضيفوا عليها حليب مركز محلى واحد 150 غرام، نزيدوا ثاني شوية تاع la vanille، وهادو هما ثلاث مكونات نخلطوهم مليح حتى نتحصلوا على هذا القوام ونروحوا نعمروا les esquimaux تاعنا. انا راح نديرهم محشيين في الوسط كيما اللي يتباعوا برا. راح نستعملوا ال fourrage تاع fruits، تقدروا ديروا اي ذوق نتوما تحبوه. راح ندير fourrage tropical وندير ثاني تاع الفواكه الحمراء، بزاف بنان، يجوا فيهم قطعه تاع فواكه حقيقية وماشي حلوين بزاف. نجيبوا قالب خاص بالاسكيمو، نوزعوا مليح الطبقة تاع ال fruits، من بعد راح نديروا الكريمة تاعنا ونحاولوا كيفاش نضربوها مليح باش نخرجوا منها كامل الهواء. اذا ما عندكمش هاد القوالب تقدروا ديروا في les gobelets تاع بلاستيك اللي يكونوا صغار وتعمروهم بنفس الطريقه. وفي الاخير راح ندخلوا هذوك المطالق تاع الاسكيمو في كل حبه، وانا راح نزيد ال fourrage ثاني هكذا في الوسط باش يجي معمر بالبنه. نحطهم في الثلاجة واحد 6 سوايع ولا ليلة كامله، وهذه الكمية كانت خرجت لي 12 حبه. دروك راح نجيب chocolat blanc اللي كنت ذوبتها، راح نخففها بالزيت ونضيف لها ثاني les concassés. انا راح ندير ال pistache، هكذا يتوالم بزاف مع les fruits rouges. ونجيب الاسكيمو بعد ما فاتت عليه ليلة كامله، démoulé ته ونديروا فيه هذيك الشوكولا، وشوفوا النتيجة اللي راح نتحصل عليها. بالنسبة للشوكولا ما لازمش تكون سخونة بزاف ولازم تخففوها بالزيت، ماشي خفيفة بزاف وماشي ثقيلة بزاف. راح ندير الاسكيمو تاع الفواكه الحمراء، ندير ثاني هذا اللي جا بذوق tropical. صراحة انا عجبني هذا بزاف. جربوا الوصفة بزاف سهله، وما تنساوش تبارطاجوها.